هذا حلم تحقق. كيفاش؟ عبد الله دري مغربي ضرير، يعني ما كيشوفش، شفناه في احد حلقات برنامج العاديون اللي المخرج ديالو هو عبد الرحمن الرئيس. إنه طفل ضرير بسن المدرسة اسمه عبد الله. لك يا عبد الله، كيف المدرسة؟ كتقرا؟ المصور في نقاش ديالو مع عبد الله سولو على الحلم ديالو، جاوبوا عبد الله جواب بكل براءة وقال ليه: الحلم ديالي نشوف حارس المرمى المغربي ياسين بونو. بيت الميكيرز بونو. ان شاء الله. غادي سميكيرز. ان شاء الله. علاش كيعجبها بونو؟ يلا مرة دسيني. زيد دار بونو شكون كدير ليها. عبد الله ما قصدش انه غادي يشوف بونو بعينيه، وانما غير بالحواس ديالو. وهاد الايامات شفنا عبد الله انه حقق الحلم ديالو ومشاو مع هاد الدراري حتى تلاقى ماشي غير بونو انما باسود الاطلس كاملين. ولكن الصفحات المغربية الفيسبوكيه ما تيهضروش على بحال هاد الاحداث، انما مركزين غير على التفاهات. شكرا.